السلام عليكم اختي المشاهدين، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحين هانين؟ كنتمنى من الله تكونوا بخير على خير وباحسن الاحوال وصحة جيدة يا ربي. كنشكر اللي كيتابعني داخل المغرب وخارج المغرب، كنشكركم على اللايكات ديالكم، على ال commentaire الزوين ديالكم. الله يجازيكم بخير والله يحفظكم والله يخليكم ليا. وكنشكركم بزاف بزاف على المتابعة، وتابعوا اختكم وزيدوا شجعوني وزيدوا تعاونوا معايا في القناة ديالي. الله يجازيكم بخير، وكثروا من اللايكات وكثروا من الكومنتات وديروا اشتراك وتعاونوا مع اختكم، راه على قد الحال. الله يفرحكم بوليداتكم. اليوم فيديو جديد ونهار جديد، بغينا نديرو الدجاج. بغيت واحد جوج دجيجات بغيت نحمرهم وغادي نشاركهم معاكم الطريقة ديالي. المهم دجيجات مغسلين مصايبين في ديك الكاميله، كاميله عندي كبيرة بزاف كتهز 4، انا ما لقيتش اللي كتهز ليا جوج، درت هذه. درت هنايا درت البصله ودرت الثومه 5 الروس، ودرت هنا شوية الحامض داك اللب ديالو الداخل، ومقرده الربيع هنايا تحت، وغادي نطحنهم باش يجيو زوينين. غندير معاهم شوية الماء. المهم هذه هي الطريقة ديالي اللي ما عرفتش ليها نصحوني بها ووريوني تانايا. المهم هذه هي الطريقة ديالي نشاركها معاكم. ايوا خليكم مع الفيديو تنطحن هادشي نرجع لكم. بعد ما طحنت الربيع والثومه والبصيله، ها هي على هاد الشكل. شتي كي كيجي مطحون، يجي مدغمر. انا شفت واحد الطيابه دارتو بقيت كنديرها، مشيت كندير هاد بحال هاد الطريقة. ودوك هاد الطريقة احسن، الربيع حتى هو يتنيد كيجي زوين. بحال هاد الشكل انا غندير يدي، نستعمل يدي احسن باش نحيد هاد الربيع اللي بقى ليا. شتي كيجي مدغمر. اللي ما يعرفوش مورا كلشي الناس كتعرف تصايب وتعرف، كيجي مدغمر، يجي من داكشي. غندير واحد المعالقة، راس معالقه ديال السمن، حتى هو كيجي زوين في الدجاج، كيعطي واحد المذاق زوين. ايوا خليكم مع الفيديو. درت معالقه، نص معالقه ديال السمن، غندير البزار معالقه، ما عامرش بزاف ما كيبغيوش الحار. غادي ندير معالقه ديال العرق الصفر، غنزيد واحد شوية. هذه هي الطريقة ديالي يا اختي المشاهدين، منكم تعلموا خيركم في دياركم. هيا سكينجبير نزيد واحد شوية. المهم كل واحد الطريقة ديالو، المهم على حسب العطريه، حنا ما كنبغيوش العطريه كثير. غندير شوية الملحة، غنديرها شوية ماشي بزاف، غاسلها بالملحه حتى خاص هذيك الساعة نزيدو الملح ماشي مشكل. ها هما الدجيجات القويميله، فيها الدجيجات مغسولين مسقطرين، غسلتهم البارح. ها هي ما الهريسه يلا نمشي نجيب ليا غادي تعطل، ما نديرش الهريسه كثيرة، ما كيبغيوش هما الحار، كاين ولا واش ضارو، كاين اللي مريض، كاين اللي رجع ربي هو يشافيكم من هو مريض يا ربي. الزيت وداكشي ما غنديروش دابا. ها هي الدجيجه مصايبه مقاده مسقطرين، غنمر بهاد الشكل بحال هكايا. اللي ما عرفتش لها قولوها ليا، انا كنشترك معاكم اي حاجة على طبعها، حاجة ما كندرجها عليكم، ما كنزوق، ما كن المهم حالي هو هذا، قبلوا عليا كما انا. وكنتمنى تشاركوا ليا الفيديوهات ديالي ثاني، تعاونوا معايا في القناة، الله يجازيكم بخير. كنعمرو مزيان، ندير ليه التغمير لداخل، هو مغسول بالملحه سكينجبير. كندير ليه هاد الطريقة باش ترسل ليها الضليع هكا بحال شتا نطلع تهرسه. عمرت ليه حتى الفخيدات حتى هما. ندير فيه هاد الكويميله واخا كبيرة بعدا، المهم ديباني باه غنطيب فيها، هي راه كتهز 3 القراعات 4. ايوا المهم اللي كاين ديباني بيه. كنتمنى يعجبكم الفيديوهات ديالي، واخا ما يعجبكمش عاد تفرجوا، كملوا لي الفيديوهات، خليني نكمل انا السوايع ديالي. كنعمر هكايا، هما كانوا دايرين في الفريغو، حيدتهم بكري، حيدتهم هنايا الجناب ديالهم حتى هما تحت الجلدة هنايا هنايا. شتي الربيع ملي كيطحن ديك البصيله كتجي زوينة، عرفتي الضمير ريحه عاطيه الفن. انا واحد الطيابه منين كنديرها، وانا ملي كنكون راسي ما كندير كاع، ما كنطحن كاع هادشي، كنقردهم. ايوا نجي عندي شي ضياف عزازين بحال خوتي المشاهدين اللي كيتابعوني كيتفرجوا فيا. كثر اللايكات، كثر اللايكات باش الفيديوهات يطلع. كنهرس ليه هاد بحال هكا وغادي نحزمهم، نديرها مخيطه وغادي نحزمهم نشدهم باش ما يتفرتكوش ليا. خليكم معنا. هانتوما الفرارج هما دابس معاهم، ربطت ليهم رجيلاتهم باش ما يجيوش، باش ما يتفرتكوش، وشديتهم من هنا من كرشهم باش ما يتفرتكوش صافي تقدري تغلبي عليهم. وغندير هاد الدغميره وغادي نزيد بصيله حتى هي البصله حتى هي غنزيدها باش يجي داكشي مدغمره زوين. وخليكم معنا، انا غنشعل عليه الطيب. البصله شلطتها حتى هي غنديرها باش تجي مدغمره. غنصوصها هنايا فوق الطنجره، ها هي الطنجره هنايا مردوده. كاس ديال الزيت خلط بين زيت عود، وكاينه الكبيده حتى هي غنديرها على الاخر. ايوا خليكم معنا كنقليو هذاك الشيء الدغمر مزيان ونرجع لكم ان شاء الله. كما كتشوفوا ها هو الدجاج هنايا، ها هو هنا كيتدغمر مزيان. شفتوا كيفاش كيتقلى. دوكا ها هي المعلقة ديال الخشب اللي كنحرك بها، ها هي الدغميره والعطريه. راه شفتوا كيفاش العطريه اللي درت فيها، ما درت لا ضامه البنه لا حتى حاجة، كندير العطريه العادية اللي ماشي الصناعية اللي مزيانه صافي. ايوا نتمنى من الله هذا الفيديو يعجبكم وخليكم معنا ان شاء الله يطيب ونحمروا هذيك الساعة ونحطوه معاكم. يخليكم مع الفيديو. غنشارك معكم السفه. انا غنخوي الفيديو ده ما ندير لا كاس لا معالق لا حتى شي حاجة. انا غندير هاد السفه، ندير بحال هكا صايب الدجاج. السفه كيلو الا ربع ديال السفه ولا نص كيلو على حساب اللي غديري. انا ما بقات ليا ما كتخسر ما هي لا حكاية. اللي ما يعرفش يصايب السفه ما عرفتش الناس بلادنا المغربية ديالنا كلشي تبارك الله كيعرفوا يطيبوا، من واحد ما كيعرفش يطيب. انا كنشارك معكم اليوميات ديالنا صافي. بحال ما هكايا دخلت لها الزيت، غادي نديرها هنا في الكسكاس، نديرها في الكسكاس هنا ونردها في البريمه. ايوا خليكم معايا. ها هي السفه بعد ما طابت الفار، ها هي غنحطها هنايا، غنديرها تما وغادي نخوي عليها الماء. انا كندير لها الماء طايب، كنخوي عليها الماء طايب. هذه هي الطريقة ديالي انا اللي كندير من شحال هذا. شنو راه كنخوي عليها هكا الماء طايب. دغيا كتفور، 3 الفورات 2 فورات على حساب الطياب. ودركا غنردها للبرمه، ومازال غنخوي على هذا الميكا كنسد بها باش يطلع فيها الفار. شوف هكا ثاني كنخوي عليها ثاني بها البانيو بحال هكا. بحال هكا ندير البلاستيك داك مزيان صافي. كنخوي عليها الماء وكنخليها، مازال غنخوي عليها حتى كنخوي عليها بحال هكا، ما كتخسر ما حتى شي حاجة. يعني هذه راه السفل مزيانه ودغيا كطيب. انا عمرني ما درت لها الماء بارد، عمرني ما درت لها الماء بارد، ديما كندير لها الماء. خلاص سقطر هنا صافي. وغادي نصايبها، نفرتكها، نديرها بحال الكسكسو صافي، ونردها تفور 2 فورات ولا 3 صافي. هنا كانت دغيا بالزربه كتجي فن. دركا هي ملي خويت عليها الماء طايب غادي نردها تطلع فيها الفار واحد شوية، عاد غادي نعاودها. خليكم معنا. ها غنديرها هنا بحال الفورمة، غادي نديرها هنايا. هذه هي الطريقة اللي كندير ليها. ها هي السكر عندنا طلع فيها الفار، هي قبيلة ما خويتها خليتها حتى تطلع فيها، عاود ثاني طلع فيها الفار. ايوا صافي. دركا ندير على هاد الطريقة بحال هكا، نرشها بشوية الماء بحال هكا، ما كتعجن ما حتى شي حاجة. جيبوا احسن ماركة ديال السفه، انا كنجيب ديك المزيانه. هذه هي الطريقة اللي كندير لها الماء طايب مع الماء بارد. الماء بارد ما كتجيش زوينة، كتبقى عاصية. كندير لها هنا الماء طايب كتجي بنينه. ايوا نتمنى من الله هاد الطريقة تعجبكم، وكل واحد خيره في دارو، وكلشي كيعرف يطيب وكلشي كيعرف يصايب. المهم غنشارك معكم هاد الطريقة ديالي كيفاش. ايوا اللي ما عرفتش ليها وريوها ليا. ونتمنى من الله ما تملوش من الفيديوهات، وديروا واحد اللايكات، كثروا من اللايكات، partage القناة، تعاونوا مع اختكم راه بسيطة على قد الحال، وهذا الشيء على طبيعته. شوفوا بحال هكا، شتي ما معجنه ما حتى شي حاجة. تخوي عليها شوية الماء تبان لك شي حاجة اللي باقا ما تفكوكش مزيان. ها هنا كتجيبوا داك المزيانه الماركة اللي جبتو، الماركة العيانه خويت عليها الماء طايب تقدر تعجن ليك. انا تبارك الله ما عمرني من نهار كنت صايبها ما عمرها ما تخسرت لي، عمرني ما لحتها ابدا. كاين اللي يقول لك راه كتعجن، لا داير الماء طايب، لا حنا بحال ما هكا صافي. نبقى نعاود فيها بحال ما هكا تطيب بحال هكا، وما نطولش عليكم راه كل واحد كيعرف يصايب. ايوا حتى النهاية والشكل النهائي ونشارك معاكم بحال ما كتبقاو تعاودوها بحال ما كتستمروا بحال ما هكا تحسوا بها طابت صافي. ايوا ديروها في قدموها للناس اللي جايين عندك. نرش عليها شوية الماء بارد صافي. وهذه هي السفه، هذه هي الخدمة اللي كندير لها انا، اللي ما عرفتش لها وريوها ليا. ايوا خليكم معنا. انا درت لها شوية الملحة، درت لها شوية الملحة. وبحال شي واحد اللي قاعدة تعجنت ليه يقدر يدير شوية، يدخل فيها شوية الزبدة. انا بحال ما كنت حسيت بها تعجن شي حاجة تدخلي فيها شوية الزبدة تتقرب الطيب، تقرب الطيب الطيبة الاخرى وتدخلي فيها شوية الزبدة وكتجي زوينة. انا درت فيها كل اللي يقدر يدير فيها السنيده وتردها ثاني تفور. الطيابات اللي كنشوفهم كيدير. درك ها هي المية ديالها شربتها، انا غردتها للكسكاس صافي، درت هذيك المليحه صافي. انا غندير درت هنايا الحار، ندير شوية الزبدة، ندير باش ندير درت الزبدة حسن، خلطها مع الهريسه بحال هكا. هادشي اللي كندير انايا. غادي نزيد عليه واحد شوية ديال الروا من الطنجره، سيري لهيت من الطنجره، نزيد عليه واحد شوية ديال الروا. ها هي الطنجره ديالي، هاد الطنجره اليوم عرفنا لا عليا هاك الصحة كتحرقني. بحال هكايا تخلط ليا هاد الزبيده. غادي نشدو بوهم ندهنوه بحال ما هكا، نديرو ليه الماكياج ديالي. واني كاع تقشر ليا، واخا هكاك تقشر كله تقشر، ما عرفتش علاش، واش الكاميله كتشد ولا ما فهمتش. ما فيش كتقشر. قولوا لي كيفاش الطريقة نبقى ندير لها بغيت نحمر شي مرة باش ما يتقشرش ليا، تحيد لي ديك الجلدة، حيدت ليه الجلدة ديالو كلها. اللي يعرف شي طريقه يقولها لي. ايوا خليكم معنا تندهنوه وغندخلوه للفران. ايوا نحط ندير ديك الساعة ملي نقدموه نوريكم الطريقة كيف. اما الفرجات بعد ما حمرناها ها هي كندير هاد البرمة، هاد الطنجره ها هما على هاد الشكل. نتمنى من الله يعجبوكم وديروا اللايكات وتكثروا بزاف اللايكات. شوفوا الجميلة حرقت من التحت. نديروا اللايكات، تعاونوا مع اختكم باللايكات. نتمنى هادشي يعجبكم. ها هي هاد الطياب ديالي هو هذا اللي بغى شي طيابه نجي نطيب ليه في العراس، عراس السبوع. ايوا خليكم معنا تم. ها هو الطبق الثاني. نتمنى من الله هذا الطبق يعجبكم وديروا اللايكات ويقولوا لي في ال commentaire كي داير هادشي. يلا بديت نتعلم الطياب.